كان يا مكان، يا سعد يا إكرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. في زمان غريب مريب عاشت بدر الزمان، اسم على مسمى، الوجه المدور، اللون الخمري الفاتح، المناخير صغيرة ومدورة، والشفايف لون الفراولة ولمعة الكريز، والخدود زهرية، والسنان نظيفة ولمعة بيضة نصعة، شعرها بندقي اللون متعرج تعرجات ملساء، ويفي يعني بالمفهوم العصري، تتخلل بعض الشعيرات الفضية. بدر الزمان لها عيون واسعة جميلة عسلية اللون، سحرة بمعنى الكلمة، تأسر النفس تلتهمها تمتصها. زي الفامبايرز، قريب من الفكرة لكن بدون مص للدماء، كأنها مغناطيس يشد إليه الأرواح التايهة، وتدخل بداخل بدر الزمان في ظلمة حالكة تزيد من ظلمة روحها المحيرة. عيون بدر الزمان بطاقتهما المغناطيسية تخطف بصر من يراها، ولا منجي منهما. من يراهما لا يستطيع أن يحيد عنهما، لدرجة أن الرائي لا يستطيع أن يرى أبعد منهما، لا يرى الوجه ولا الأنف والشفتان الرقيقتان، أو الابتسامة التي تشع حنان وتبث الاطمئنان، فقط يسحر بالعيون وتسحب روحه بداخل بدر الزمان، يتحرك بعدها حائر تائه، لا يعرف من يكون أكثر مما كان. ينام، يصحو، يعمل، يعيش، ولكنه لا يحيا، فالحياة سحبت منه وسكنت في ظلام مكنون بداخل بدر الزمان. بدر الزمان مش ناقصة حيرة ولا ظلمة ولا غلب، هي فيها اللي مكفيها. كل ما تمتص روح تايهة، كل ما الضلمة اللي جواها تزيد والحيرة تكبر وتكبر، نفسها تصرخ وتقول يا ناس، كل واحد يركز في نفسه، يعرف نفسه، يمحو الظلمة اللي جواه، واللي لسه معرفش ما يجيش، ما يشوفنيش، ما يقابلنيش. أنا مش ناقصة ضلمة، أنا تايهة جوا نفسي. نفسي أشوف ناس عارفة نفسها، بتشع نور بدل الضلمة، بتنبط بحيوية بدل الميكانيكية. نفسي أشوف الأرواح مش الأشباح، لعلي أجد فيها قبس من نور ينور ضلمتي ويؤنس وحدتي. كيف تتأثر بذلك بدر الزمان؟ لماذا تسحب الأرواح بداخلها؟ هل تأكلها؟ هل تشربها؟ هل تغذيها هذه الأرواح؟ عايز تعرف؟ اسمع الحلقة التانية.